النخاع الشوكي، هدول بيقولوا لهم السناسل. اللي بيحب هدول كمان يصف عندي كرامة للنبي. بسم الله. كل عام وانتم بخير، وان شاء الله عيد الجاي بتكونوا بالحرم الشريف كلياتكم، والله يفرحني فيكم ويفرحكم فيني. اليوم غدانا اليوم تيسير الله برغل وشاكرية. لنشوف أكلة الشوام. كشف عن العروس. بسم الله. هاي تعد من الأكلات الشامية البحتة، يعني مثل ما بيقولوا هيدي مصباح العيد بيعملوها الشوام. فأنا عملتها بعظمة اليوم، نعطيها هيك رشة ملح ورح ندوق ونسمي بسم الله ونعطيكم رأينا فيها. بسم الله الرحمن الرحيم. افتح تمك، افتح افتح. يلا هاي اللقمة للمتابعين للحبايب، الله يسعد لي اياكم، لا تنسوا المتابعة والاشتراك. بسم الله. والله أكلة شامية بحتة يا سيدي. الشوام تعرفوا طعم التمكن. تحياتي وحبي واحترامي لكل الشوام ولكل السوريين بشكل عام. اللي هوايته تنظيف العظام مثل حكايتي يجي لعندي، وجماعة الياع ما بدي اشوف وجهكم هون عندي ها بالمرة. بسم الله. اللي بيحب ينظف العظم هيك مثل حكايتي حط لي تعليق حلو. وجماعة اللي ما بياكلوا لحمة لا تفرجيني وجهك هون بالمرة. بسم الله. تفضل. قصة عشق لا تنتهي مع العظام. النخاع الشوكي، هدول بيقولوا لهم السناسل. اللي بيحب هدول كمان يصف عندي كرامة للنبي. بسم الله. يا أخي أنا ليش بحب عيد الأضحى؟ بس مشان العظام. إذا وصلت معي لهون بهذا الفيديو لا تنسى المتابعة والإعجاب والاشتراك بقناة اليوتيوب والفيسبوك والإنستغرام. كل الحب والاحترام لكم، أخوكم محمد إبراهيم.